يمك عشت لحظات ما تنسي، هيهات ترك الجرح واهات لهسه بيه عالبال ابد ما كان. قصة محب والهان تخلص دمع واحزان غصبا علي. ترك الجرح واهات لي هسه بيه تخلص دمع واحزان غصبا علي. بس يلا معذور وهوايا مشكور، اترخص اني ما احكي ما ازيد، واتاب شي يفيد منك شتواني. بس يلا معذور وهوايا مشكور، اترخص اني منك شتواني. ما قصرت وياك شتريد اقول لك هاك، بس هسه راح انساك حبك اذية، حبك اذية. صارت بعد ما تصير ما اعشق وما حير، خليني مثل الطير حر بالي صافي. المن اظل سهران واقضي العمر حيران، متعلق بانسان يمكن يوافي.